Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous présenter la fiche de lecture du roman La boîte à merveilles de Ahmed Sefrioui. D'abord, on va savoir qu'est-ce que ça veut dire la fiche de lecture. Alors, la fiche de lecture, c'est l'ensemble des informations concernant l'œuvre, pour le but de retenir les éléments essentiels de la boîte à merveilles. Ça veut dire, هذه الجملة كتعني أن la fiche de lecture هي واحد الوثيقة فيها مجموعة ديال المعلومات كتكون متعلقة بديك الرواية اللي بغينا ندرسوها. الرواية اللي بغينا ندرسوها هنايا هي La boîte à merveilles، علبة العجائب. وهاد المجموعة ديال المعلومات كتعاوننا باش نتعرفوا على الرواية أكثر، كنعرفوا سميت الرواية، إمتى تكتبات وإمتى تنشرات، شكون الكاتب ديالها، كنعرفوا الأحداث الرئيسية، كنعرفوا إمتى تكتبات وفين وعلاش الكاتب كتبها. يعني بزاف ديال المعلومات كنلقاوها في ديك la fiche de lecture. Donc هذيك la fiche de lecture كتساعدنا نعرفوا علاش كتهضر ديك l'histoire. Alors اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو le titre de l'œuvre، عنوان الروايه. العنوان هو عندنا La boîte à merveilles. ردوا البال خصكم تكتبوها كيف ما مكتوبه، وردوا البال ديك merveilles فيها s. شنو كتعني la boîte à merveilles؟ La boîte هي علبه، merveilles هما العجائب، يعني علبه العجائب. ننتقلوا دابا la date d'écriture، يعني التاريخ اللي تكتبات فيه هاد الروايه هادي ديال La boîte à merveilles. هاد الروايه هادي ديال La boîte à merveilles était écrite en 1952، تكتبات في 1952. ننتقلوا la date de publication، يعني التاريخ فين تنشرت هاد الروايه هادي. Il était publié en 1954 en 20e siècle. راه هي تنشرات في 1954 في القرن العشرين. نهار الامتحان مثلا يقدر يعطيكم واحد النص واخدينو من La boîte à merveilles، والاسئله الفهم اللي تحت النص غادي يقول لك اشنو، يعطيك مثلا واحد الطابلو في واحد الخانه يدير لك فيه le titre de l'œuvre، ومن بعدها يقول لك le siècle ولا l'auteur ولا après le siècle. المهم le siècle كيتحط بزاف. وانتيا شنو يقول لك اش من القرن تكتبت فيه هاد القصه، غادي تقول لهم في القرن العشرين. عقلوا عليها مزيان، le 20e siècle. دابا غننتقلوا l'auteur. L'auteur هو احمد الصفريوي، c'est un écrivain marocain. الكاتب هو احمد الصفريوي. عقلوا مزيان، شوفوا مزيان كيفاش كتكتب احمد الصفريوي، و les premières lettres كيتكتبوا majuscules، وهو écrivain marocain، هو كاتب مغربي. ردوا البال مزيان كيفاش كتكتب باش يعرفوكم انكم ضابط. كتبوا مزيان La boîte à merveilles والكاتب ديالها احمد الصفريوي، كتبوهم كما كيتكتبوا باش يعرفوكم انكم راكم ضابطين مزيان هاد le roman هذا، يعني راكم عارفين مزيان شنو كديروا. ماشي نتوما مثلا كاتبين La boîte à merveilles خطا والكاتب خطا، يعني في الاسئله الاخرى ما غاديش يعطيكم اهميه، المصحح ما يعطيش الاهميه الاسئله، يقول شوف هذا كاتب le titre خطا و l'auteur خطا وغيجاوب لي على الاسئله. Donc بنادم يرد البال كيفاش كتكتب الحاجه. ننتقلوا دابا la date et le lieu de naissance ديال l'auteur. Il naît en 1915 à Fès. تولد في 1915 في مدينة فاس. ننتقلوا دابا ل date et lieu de décès، يعني تاريخ ومكان الوفاة. Mort en 2004 à Rabat، يعني توفى في 2004 في مدينة الرباط. يعني تولد في 1915 في فاس ومات في 2004 في مدينة رباط. يعني الكاتب هنا مات في العمر ديال 89 عام. ننتقلوا دابا نعطيو autres œuvres ديال احمد الصفريوي. La première, Le chapelet d'ambre، شجر العنبر. La deuxième, Le jardin des sortilèges، حديقة السحر. هاد les œuvres هادو autres œuvres من غير La boîte à merveilles. يعني احمد الصفريوي كتب La boîte à merveilles وهاد جوج هاد les œuvres هادو، يعني كتب بزاف وحنا خدينا منهم غير جوج. هاد جوج هادو حاولوا تحفظوهم ان شاء الله، حيتاش في الامتحان يقدر يحط لكم مثلا يحط لكم النص عنده علاقه ب La boîte à merveilles. المهم الاسئله كلهم تكون عندهم علاقه ب La boîte à merveilles. يعطيكم شنو le titre de l'œuvre، l'auteur، يعني شمن siècle ويمتى تزاد امتى مات، يعني اي سؤال تقدر تحط. ويقدر يحط لكم عطوني d'autres œuvres ديال احمد الصفريوي، يعني كتبوا لهم هاد الجوج. دابا نشوفوا شنو هو l'objectif de l'auteur، يعني شنو هو الهدف ديال الكاتب. من هاد الرواية هذه. أحمد الصفريوي voulait raconter sa vie de l'enfance. الكاتب هنا في الطفولة ديالو كان كيحس بالوحدة، la solitude، لهذا باش يتجاوز هذا الإحساس هذا قرر باش يكتب لنا هذه الرواية هذه، قرر يكتب لنا هاد la boîte à merveilles باش يتجاوز هذا الإحساس ديال الوحدة. دابا ننتقلو نشوفو le genre. Le genre هو roman autobiographique. شنو معنيت roman autobiographique؟ يعني l'auteur écrit sa propre vie. يعني هنا l'auteur هو اللي كيعاود لينا، l'auteur c'est le même temps le narrateur، c'est le même temps le personnage principal. يعني l'auteur هو الكاتب، هو نفسه le narrateur، هو زعما اللي كيعاود لينا، هو نفسه le personnage principal، هو نفسه الشخصية الرئيسية ديال هاد الرواية هادي. Parfois في الامتحان كنقدروا نلقاو le genre وكنلقاو l'indice qui le montre. يعني le genre الا قلتي داك le genre علاش قلتيه، مثلا le genre غتكتب roman autobiographique، علاش قلتي autobiographique؟ عطيني واحد l'indice. شنو هو l'indice اللي غتكتب لهم؟ غتكتب لهم l'emploi de la première personne je. يعني l'auteur هو اللي كيهضر، كيستعمل je، يعني كيهضر على راسو. عاوتاني le deuxième indice غتكتب لهم ان l'auteur هو le même temps le narrateur، هو le même temps personnage principal. يعني l'auteur égale le narrateur égale le personnage principal. هنايا دابا غادي ننتقلو le point de vue ou focalisation. يعني في الامتحان تقدروا يا اما يسولوكم شنو، يقول لكم شنو هو le point de vue، ولا يقدروا تلقاو السؤال اللي يقول لكم شنو هي la focalisation. غتكتبوا interne. علاش interne؟ Car le narrateur est le même temps le personnage principal. يعني هذاك اللي كيعاود لينا هو في نفس الوقت ال personnage principal، هو في نفس الوقت الشخصية الرئيسيه. دابا ننتقلو ل registre de langue. Parfois تقدروا تلقاو حتى niveau de langue، يعني تقدروا تلقاو شنو هو le registre de langue ولا le niveau de langue. Donc الا قال لكم le registre de langue ولا niveau de langue غادي نقولو courant. دابا غادي ننتقلو ل genre de littérature. عندنا هنا في هاد la boîte à merveilles littérature marocaine d'expression française. يعني هنا الكاتب كيستعمل لينا l'expression، التعبير ولا الاسلوب الفرنسي، ولكن كيعاود لينا على الادب والتقاليد والعادات المغربيه. يعني كيعاود لينا على الادب والتقاليد والعادات المغربية باسلوب فرنسي. Nombre de chapitres. فهاد ال roman هادي ديال la boîte à merveilles فيها 12 chapitres، 12 chapitres. دابا غنتقلو nombre de saisons. فهاد la boîte à merveilles هادي فيها 3 saisons اللي هما l'hiver اللي هي فصل الشتاء، le printemps اللي هي فصل الربيع، l'été اللي هي فصل الصيف. دابا غنتقلو l'âge du narrateur، 6 ans. Les thèmes principaux ديال هاد la boîte à merveilles sont la famille et la solitude. Les thèmes principaux هما المواضيع التي تدور فيها القصة. يعني هاد les thèmes هادو ce sont des thèmes qui peuvent être traités en production écrite. C'est-à-dire la production écrite il sera en relation avec ces thèmes-là. يعني في la production écrite كيعطوك تهضر على les thèmes اللي عندهم علاقة ب la famille ou la solitude. مثلا في الامتحان عطاوكم نص الامتحان، عطاوكم كتهضروا على la boîte à merveilles، يعني الاسئلة اللي من موراها كيكونوا 10 الاسئلة كيكونوا عندهم علاقة ب la boîte à merveilles. يعني كيعطيوك هكا situation de passage، كيعطيوك هكا l'auteur، المهم كيعطوك اسئلة وكيعطوك اسئلة عندهم علاقة بداك النص اللي عطاوكم. Après كيدوزو la production écrite. La production écrite كيعطيوكم شي موضوع تهضروا عليه وعنده علاقة بهاد les thèmes هادي، عنده علاقة ب la famille ولا la solitude. ننتقلوا دابا ل type de discours، narratif descriptif. Narratif الكاتب كيعاود لينا، il raconte. Descriptif كيوصف لينا. يعني في هاد الرواية هادي، في هاد القصة كاملة، الكاتب كيعاود en même temps كيوصف، مشيت لهنا ودرت هذا ولبست هادي وشفت هادي ودرت هادي، يعني كيعاود وكيوصف en même temps كيوصف. دابا ننتقلوا lieu des événements، يعني المكان فين طرات هاد الاحداث، مكان الاحداث. La ville de Fès، هادشي كله طرا في مدينة فاس. ننتقلوا دابا لاخر حاجة هما les personnages principaux. Les personnages principaux ديال هاد ال roman هذا هو sont سيدي محمد، هو اللي narrateur، هو اللي كيعاود لينا، son père عبد السلام، يعني الاب ديالو عبد السلام، sa mère زبيده، يعني الام ديالو زبيده. في هاد ال roman هذا كاين بزاف ديال les personnages، il y en a plusieurs، ولكن حنا اختارينا les personnages principaux، الشخصيات الرئيسية.